جريمة قتل خلت الانتربول والاف بي اي وشرطة امريكا كلها بيلفوا حوالين بعض، ومحدش كان عارف يحلها ابدا، لدرجة انهم قالوا دي اكيد قوة خفية بره العالم بتاعنا هي اللي عملت الجريمة دي. لو عايزين تعرفوا ايه هي الجريمة وايه اللي حصل فيها وازاي عرفوا حلها، كمل الحلقة دي للاخر. وما تنساش لو عجبتك الحلقة تشترك في القناة عشان تشوف كل جديد وتكمل معايا بقية المغامرة. انا رامز عادل وده المغبقنجي. الحكاية كلها بدأت ببلاغ من شخص للشرطة بيفيد فيه ان صديقه توفى جوه مطعم بعد وجبة غدا اكلوها سوا. وهنا جت الشرطة والطب الشرعي بسرعة ورفعوا البصمات وخدوا عينات من الاكل وعملوا كل حاجة ممكن يعملوها، وفضل الموضوع هادي لحد ما طلع تقرير الطب الشرعي اللي ثبت فيه وجود مواد سامة في العصير اللي شربه الاتنين مع بعض، بس واحد مات والتاني لسه عايش. وسمعت الشرطة أقوال كل اللي موجودين في المطعم واللي كانت كلها زي بعضها وما فيهاش أي نوع من أنواع الشك، وكلها دارت إنهم دخلوا طلبوا أكل وعصير والاتنين خدوا نفس نوع الأكل وخدوا نفس العصير من نفس القارورة بتاعة العصير. ده غير إنه اتقال إن الشخص اللي توفى خد عصير لمرة واحدة بس، لكن صاحبه اللي لسه عايش شرب بدل المرة 2. وهنا الشرطة والطب الشرعي اتحيروا اكتر واكتر وفحصوا كل حاجة كانت جوه المطعم ورجعوا الكاميرات، بس ما لقوش اي حاجة ولا لقوا اي اثار مواد سامة في القارورة نفسها ولا في الاكل. بس حصلت مفاجأة خلت الموضوع يروح لمنطقة ابعد بكتير لما الطب الشرعي فحصوا كوباية العصير بتاعة صديقه اللي لسه ما ماتش ولقوا فيها عينة سم كبيرة جدا، بس ما ماتش منها. ومحدش كان فاهم ازاي شرب من نفس العصير وما ماتش. وفضلت التحقيقات شغالة لفترة طويلة جدا وبرضه ما وصلوش لأي حاجة، لحد ما قرروا ان هم يستعينوا بشرطة من بره، واستعانوا فعلا بشرطي من أذكى الشرطيين اللي موجودين في العالم، بس برضه ما وصلش لأي حاجة. وفضلت القضية تتعقد أكتر وأكتر وبقت عقدة لأجهزة الشرطة كلها في أمريكا، ولحد اللحظة دي برضه ما وصلوش لأي حاجة فيها، لحد ما جالهم طبيب شرعي كان مصنف في الوقت ده من أقوى 5 في العالم، وعرض عليهم إنه يساعدهم في القضية، وقال لهم بس أنا عايز أخش معاكم التحقيقات وراجع كل حاجة كأني فرد من أفراد الشرطة. وبما إنهم كانوا وصلوا لمرحلة يأس رهيبة فقرروا إن هم يدخلوه. وفعلا سمع كل الأقوال والشهود وراجع كل التحقيقات، وما لفتش نظره إلا جملة واحدة بس هي اللي لفتت نظره، وفضل يفكر فيها كتير جدا، ان الشخص اللي مات شرب كوباية عصير واحدة، وان صاحبه اللي لسه عايش شرب كوبايتين، وان الاتنين شربوا من نفس المكان بالظبط، والاتنين طلع عندهم سم في الكوبايات زي بعض. الفرق الوحيد اللي حصل ما بين الاتنين دول هو ان واحد شرب العصير بسرعة وقام شرب تاني، والتاني شرب العصير ببطء شديد، وهو ده الفرق الوحيد. وهنا قعد يفكر كتير جدا لحد ما قال لهم ان جريمة القتل دي لغزها كله كان في الوقت، وكان قصده هنا الفرق ما بين سرعة شرب كوباية العصير وبطئها. ورجع الملفات مرة تانية واحدة واحدة لحد ما قام جري وقال لهم انا لقيتها، ورفض انه يعلن عن اي حاجة الا في مؤتمر كبير لحل لغز الجريمة اللي جننتهم. وفعلا عملوا مؤتمر، ولما عملوا المؤتمر قال لهم الجملة الشهيرة بتاعت حل الموضوع ده كان صعوبتها في سهولتها. احنا كنا بندور في المكان الغلط، وجاب كوبايتين وحطهم قدامهم، وكل كوباية حط فيها عصير وحط في كل كوباية تلج، وجاب فارين، فار شربوا العصير بسرعة والفار التاني شربوا العصير بعد ما التلج ساح. الفار اللي شرب العصير بسرعة فضل عايش زي ما هو، اما اللي شرب العصير ببطء بعد ما التلج ساح مات فورا. وهنا قال لهم فهمتوا؟ السر كله كان في التلج مش في العصير. اللي شرب العصير بسرعة ما كانش التلج لحق ساح، وبالتالي ما كانش السم لحق نزل في الكوباية، اما اللي شربه ببطء كان التلج ساح والسم نزل في الكوباية، وعشان كده موته. وطبعا الاتنين التلج ساح فيهم في النهاية، فالاتنين لقينا فيهم كمية سم كبيرة، بس واحد مات والتاني ما ماتش. والجريمة دي اتصنفت في الوقت ده انها من اذكى الجرائم اللي اتعملت
في الوقت ده، واتعملت بعد كده في اكتر من مسلسل وافلام شهيرة معروفة جدا. وطبعا الطبيب الشرعي ده اتكرم واتحط اسمه في حتة تانية خالص، وبكده اتقفلت واحدة من اغرب جرائم القتل واللي اشتهرت في الوقت ده بعنوان الوقت هو القاتل. يا ريت اللي عنده اي جرائم او الغاز بالشكل ده يكتب لنا في الكومنتات، اما بقى اللي عنده اي سؤال او اقتراح برضه يسيبه هناك واكيد هشوفه وارد عليه. واللي حابب يشوف باقي الحلقات هتلاقوا اللينك فوق دلوقتي لو انت بتتفرج على اليوتيوب، ولو انت بتتفرج على اي منصة تانية هتلاقوا اللينك في اول كومنت تحت الفيديو. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة ولايك وشير للحلقة لو عجبتكم، وما تنسوش تتابعوا حساباتي اللي موجودة في الديسكريبشن تحت الفيديو. اوعوا تفتكروا ان دي النهاية، هنتقابل تاني، لسه في كتير، استنوني. انا رامز عادل وده المغبى انجي.